ليك ليك ثبتت الابره باصبعي، فيك تثبتها؟ كل عني. يا عمي جرب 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 ثبت الابره باصبعك. ثبت امك. اجت الماما. ضب ضب ضب. بعد في هذا، بعد في الابره هي. مبين شيء؟ لا لا. شو مخبيين عني؟ ماشي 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 ماما. اخ اخ شو نعرك؟ ما في شيء نعرني. ما في شيء نعره ماما. مسلة، اكيد اللي فيه مسلة تحت باطه بتنعره. دخلك ليش الماما سمت الابره سلة؟ ما بعرف، شكلها بلشت تخرف. تخرف أوي. اللي فيه سلة تحت باطه بتنعره. اللي فيه سلة تحت باطه بتنعره.